eller. Ben mi yanlış yaptım? Terin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevda. Terin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden. أصدقائي جيت متأخر شوي، حاليا الساعة راح تصير 6، عتمت الدنيا، بس يعني طلعت لقطات حلوة كتير كتير. أكيد يعني ما بعرف، طبعا إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو ويعجبكم. طبعا إذا عجبكم lütfen lütfen tamam beğenirsiniz, بتعجبوا لي بالفيديو بعد إذنكم يعني. Yani söyle. وفي هون ساحل كمان نازل عليه، هلا راح افرجيكم المنظره محل ما محل ما سويت اول الفيديو. هون في موقف باص كمان، بتركبوا بالباص، تكبسوا على هي هيك يعني مشان نقطع لهنيك. هادي هذا هو الساحل تبع الحارة اللي كنت فيها. المحلات مسكرة، بس العالم يعني ما لها مسكرة، كلها بيركة برا مثل ما لكم شايفين. ما في شيء اسمه كورونا، هدول كلهم مثلي، ما حدا مصدق الكورونا. هذا هو الساحل، حلو كتير كتير أصدقائي. شوفوا.